تخيل انك واقف في اوضه الحيطان فيها بتقرب منك كل ثانيه، الاكسجين بيقل والنور اللي جايلك من تحت الباب بيختفي بالتدريج. انت بتحاول تصرخ بس صوتك مش طالع، وبتحاول تلاقي مخرج بس كأن الابواب كلها اتلغت. في اللحظه دي عقلك بيبدأ يهمس لك بكلمه واحده بس: خلاص خلاص، مفيش فايده، الوجع مش هيخلص، والظلام اللي انت شايفه ده هو نهايتك المحتومه. الصوت ده للأسف سمعه كتير مننا الفترة اللي فاتت. سمعته البنت اللي شافت إن حياتها انتهت بسبب ظلم أهلها أو قسوة شريك سابها، وسمعوا الشاب اللي ضغوط الحياة خنقته لدرجة إنه مبقاش شايف بكرة. لو حسيت في يوم إن الهوا خلص وإن الحيطان بتقرب منك لدرجة إنك مبقتش قادر تتنفس، فأنا النهاردة مش جاي أوعظك ولا جاي أقولك كليشيهات محفوظة. أنا جاي أقولك إن اللي أنت حاسس بيه ده حقيقي، الوجع حقيقي والظلم حقيقي والخنقة حقيقية. بس أنا مش جاي علشان أطبطب عليكم بس، أنا جاي أكشف لك الخدعة السيكولوجية اللي عقلك نصبها لك دلوقتي علشان يخلص منك، الخدعة اللي خلت ناس كتير في لحظة تقرر تنهي حياتها وهي لسه عندها فصول مبهرة في قصتها ملحقتش تكتبها. خدعة لو فهمتها هتكتشف إن السجن اللي أنت فيه ده أبوابه مفتوحة من زمان، بس أنت اللي ممنوع تبص عليها. في الحلقة دي إحنا مش هنحلل قصة حد غاب عننا، إحنا هنشرح ميكانيزم الاستسلام، وهقول لك ليه ممكن عقلك يكذب عليك ويحسسك ان نهايتك هي الحل الوحيد. انا بوعدك بعد الكام دقيقة دول نظرتك للحيطان اللي بتتقفل عليك دي هتتغير 180 درجة. هخرجك من رؤية النفق اللي حبساك وهديك بروتوكول نجاة عملي لو نفذته مستحيل تفكر في الهروب تاني. الحلقة دي حرفيا ممكن تكون الفرصة الأخيرة لعقل حد بيغرق. لو انت بخير فأكيد تعرف حد بينازع في صمت ومحتاج طوق النجاة، ابعت له لينك الحلقة، يمكن تكون انت السبب ان قصته ما تخلص. الله يرحم كل اللي فرقونا. في كلمة بتتقال دايما للناس اللي بتعاني: يا عم استهدى بالله، انت بس اللي مكبر الموضوع شوية، ده غيرك شاف اوحش. الكلام اللي من النوع ده في الحقيقة هو بيكون زي رصاصة بتضرب في قلب واحد بيغرق. انا النهاردة جاي اقولك ان الموضوع كبير فعلا والضغط حقيقي مش دلع. تعالوا نشغل رادار الضغط ونشوف ده بشكل عملي. ايه هي الامثلة اللي ممكن تكسر النفس البشرية فعلا؟ عندنا مثلا مثال سجن الاهل. اصعب انواع الوجع هو اللي بيجي من الامان المفترض، لما يكون اهلك هم السجن مش السند، لما يحملوك توقعات هم اصلا فشلوا يحققوها، او يمارسوا عليك ظلم عاطفي يحسسك انك دايما مقصر مهما عملت. هنا الشخص بيحس ان هو مخنوق جوه بيته ومفيش مكان يهرب فيه، لان العدو هنا هو اللي مربيه اصلا. تاني مثال الشريك او الطليق، وانا هنا بتكلم عن الجنسين، وده بقى قصة تانية خالص. ده الشخص اللي انت دخلته حياتك علشان يكون شريك احلامك فبقى هو كابوسك. سيكولوجية كسر الروح والابتزاز العاطفي لما يحسسك انك ولا حاجة من غيره، او يهددك انه يهدم حياتك بعد الانفصال. الضغط ده بيمحي الهوية، بيخليك تحس انك مجرد حطام انسان ملوش قيمة. وضيف على الامثلة دي بقى ضغط الحياة اليومي، لما تحس انك مربوط في ساقية ما بتقفش، ديون، شغل بياكل عمرك، غلاء اسعار، مقارنات ما بتخلصش على السوشيال ميديا. انت في سباق ملوش خط نهاية وعقلك 24 ساعة بيفكر في إجابة سؤال واحد بس: هجيب منين وهعمل إيه بكرة؟ لما الضغوط دي كلها تتجمع أو حتى واحد منها بس بيضغط على عصب حساس في وقت ضعف، فطبيعي إن النفس تنهار. والانهيار هنا ما بيكونش ضعف إرادة ولا قلة إيمان، الانهيار بيكون رد فعل طبيعي لحمل غير طبيعي. أنت مش بتهرب علشان أنت جبان، أنت بتهرب لأنك حسيت إن الحمل بقى أتقل من كتافك. طب ليه رغم إن الدنيا واسعة إحنا بنشوفها ضيقة لدرجة تخنق؟ ليه في لحظة الأزمة بتحس إن كل الأبواب اتقفلت؟ في علم النفس والأعصاب في ظاهرة مرعبة بتحصل وقت الضغط الشديد، الظاهرة دي اسمها رؤية النفق. اللي بيحصل يا صديقي إن مخك لما بيتعرض لضغط عاطفي أو نفسي شديد فوق طاقته، يعني بيدخل في حالة طوارئ قصوى. كيمياء الدماغ كلها بتتغير وهرمونات التوتر بتبتدي تسيطر على الفص الجبهي المسؤول عن التفكير والمنطق والحلول. علشان أبسطها لك، تخيل معايا كده إنك واقف في مكان واسع وضلمة كحل، وكل اللي معاك كشاف صغير، ومن كتر الرعب انت ماسك في الكشاف ده ومثبت عليه وموجهه على نقطة واحدة بس، نقطة في الركن كده. النقطة دي هي المشكلة، انت من كتر ما انت مركز في النقطة دي نسيت انك لو لفيت الكشاف ده يمين او شمال هتلاقي باب وهتلاقي شباك وهتلاقي مخرج. عقلك في اللحظة دي بيمارس عليك خدعة بصرية، بيصغر لك الواقع كله ويختصره في الوجع اللي انت فيه دلوقتي، بيقنعك ان النقطة دي هي كل حياتك وان مفيش ولا مخرج واحد بس علشان تخلص من الوجع ده. الحقيقه بقى اللي عقلك مخبيها عنك ان الضلمه دي مش هي نهايه الطريق، دي مجرد ستاره الكيمياء بتاعت مخك شدتها قدام عينك علشان ما تشوفش حاجه. انا مش جاي لك النهارده بقى علشان نكسر الستاره دي بالعافيه، انا جاي امسكك من ايدك ونبتدي نلف الكشاف ده سوا.
علشان نفتح الشبابيك والابواب واوريك ان الاوضه فيها 1000 مخرج غير المخرج اللي عقلك نصبهولك كفخ. افتكر دايما انت مش شايف الحقيقه، انت شايف اللي خوفك سامح لك انك تشوفه. بص لي هنا بقى وركز في كل كلمه. اكبر جريمه ممكن تعملها في حق نفسك دلوقتي انك تتوحد مع مشكلتك، انك تصدق ان فشل علاقاتك معناه انك شخص فاشل، او ان كلام اهلك او كلام الناس القاسي عليك هو الحقيقه المطلقه عن انت مين. احنا بنغلط غلطه سيكولوجيه مدمره، بنسمح للظروف انها تعيد تعريفنا. لو طليقك اذاكي او حسسك انك ولا حاجه، عقلك بيبتدي يصدق ان قيمتك بقت صفر. لو اهلك ضغطوا عليك وفشلت في توقعاتهم، بتبدا تشوف نفسك عالة. والحقيقه ان دي مجرد احداث وحصلت، مش انت خالص. عارف حته الماسه او الالماظ؟ الماسه قيمتها فيها بتركيبتها، بصلابتها، بالندره بتاعتها. لو الماسه دي وقعت في الطين، هل بتتحول لطين؟ هل سعرها بيقل قرش واحد؟ طبعا لا. هي كل الحكايه ان هي بتبقى ماسه بس متغطيه بشويه طين. لو غسلتها بحبه ميه هترجع تنور وتخطف العين تاني. اهو انت بالظبط كده. الظروف الزفت اللي انت بتمر بيها، كلام الناس السم اللي انت بتسمعه، الفشل اللي انت مريت بيه، كل ده طين خارجي. الطين ده ممكن يخلي شكلك وحش دلوقتي، ممكن يخليك مش شايف نفسك كويس، بس هو عمره ما هيغير حقيقتك ولا قيمتك كإنسان. افصل يا صديقي، افصل بين الحدث وبين الذات. انت مش مشكلة، انت الشخص اللي بيمر بالمشكلة. المشكلة ليها حل، او على الاقل ليها نهاية، لكن انت مستمر. ما تخليش شوية طين يوهموك انك بقيت جزء منهم، لانك ببساطة لسه الماسة. في علم النفس في مغالطة منطقية مدمرة. المغالطة دي كلنا ممكن نقع فيها او بنقع فيها لما بنوصل للقاء، هي اننا بندور على حل دائم لمشكلة مؤقتة. عقلك في لحظة الوجع بيمارس عليك أكبر كذبة في التاريخ، بيقنعك إن الوجع ده أبدي، وإنه ملوش نهاية، وإنك هتفضل تحس بالخنقة دي لآخر يوم في عمرك. والحقيقة العلمية الصادمة إن كل ده كذب. الوجع النفسي ليه دورة حياة، بيبدأ بيوصل للقمة وبعدين لازم ينزل. الكيمياء بتاعت مخك بتكون في حالة غليان، هرمونات معينة بتسيطر على تفكيرك، والحالة دي سيكولوجيا مستحيل تستمر للأبد. الوجع اللي انت حاسس انه هيموتك النهارده، لو بس صبرت عليه شويه الكيمياء بتاع جسمك هتتغير، وهتصحى في يوم تقول انا ازاي كنت شايف ان مفيش مخرج. المأساة بقى ان القرار اللي عقلك عمال يزقك ليه هو قرار نهائي، ما فيهوش رجوع. انت بتقفل الكتاب كله وبتقطع كل الصفحات اللي لسه ما كتبتش علشان بس تهرب من سطر ولا صفحه حزينه انت محبوس فيها دلوقتي. يعني تخيل انك بتهد قصر علشان في ماسوره مكسوره، الماسوره دي هي اللي مضايقاك النهارده وممكن تتصلح، لكن القصر لو اتهد مش هيرجع. الوجع مؤقت مهما طال، لكن الغياب ابدي. ما تخليش عقلك يبيع لك الوهم ويقنعك انك تضحي بالباقي من عمرك علشان نوبة وجع كيميائية هتمشي عاجلا ام اجلا. قبل ما اقول لك تعمل ايه، عايز اقول لك ان في ناس كتير جدا وصلت للمراحل اللي احنا بنتكلم عنها دي واكتر كمان، وكانوا متاكدين 100% ان مالهمش مخرج، وبعدها بسنة كانوا بيحكوا على المواقف دي وهما بيضحكوا. طيب يا صديقي، لو انت دلوقتي حاسس انك واقف على الحافة ومخك بدأ يوزك للقرار الغلط، انا عايزك تسجل عندك البروتوكول اللي هقولك عليه ده وتحفظه وتبعته لأي حد ممكن يحتاجه في يوم من الأيام. 6 خطوات مش محتاجين منك مجهود، محتاجين منك بس إنك تسمع الكلام. أول خطوة قاعدة ال 24 ساعة. أنا مش هقولك ما تعملش، أنا هقولك أجل. عقلك دلوقتي في حالة غليان، والقرار اللي بيتاخد وهو الدم بيغلي ده دايما غلط. وعدني إنك مش هتاخد أي خطوة مصيرية إلا بعد 24 ساعة من الإحساس ده. نام، اشرب مية، غمض عينك، وسيب الوقت يبرد الكيمياء بتاعت مخك شويه. ال 24 ساعه دول هم اللي هيفتحوا المسام المسدوده من تفكيرك. تاني خطوه اكسر الصمت. الظلام بيتغذى على السكات. طول ما هو الوجع جوه دماغك بيبقى وحش كاسر، اول ما بيطلع في شكل كلام لحد بتثق فيه او لطبيب نفسي حجمه بيصغر للنص فورا. الاعتراف انك تعبان مش ضعف، دي قمه الشجاعه. ارفع السماعه، كلم صحابك، كلم حد متخصص، وانا حاطط لك كل ارقام الخطوط الساخنه اللي ممكن تتواصل معاها. تالت حاجه غير المحيط. لو الأوضة دي هي اللي خانقاك اخرج منها، لو البيت ده هو اللي بيضغط عليك انزل اتمشى في الشارع، لو الناس دي هي اللي معذباك اقطع معاهم فورا، ابعد، سيب البلد كلها، سيب المنطقة كلها اللي انت فيها وابعد. احيانا بنفكر ان حياتنا هي اللي سودة، وبنكتشف مع الوقت ان هي كانت مجرد حيطان سودة حوالينا. اخرج للهوا، شم نفسك، وغير الكادر اللي عينك شايفاه. رابع قاعدة بقى، والتمرين ده مهم جدا، قاعدة ال5 حواس. لو حسيت بقى انك بتفقد السيطرة اعمل التمرين ده فورا. سمي 5 حاجات شايفها قدامك، يعني دي ترابيزة، ده كرسي، ده تلفزيون. سمي 5 حاجات قدامك، و4 حاجات لمسها بإيدك، و3 أصوات سامعها، وحاجتين شامم ريحتهم، وحاجة تقدر تدوقها. التمرين ده بيجبر مخك إنه يخرج من سجن الأفكار
ويرجع لأرض الواقع. خامس حاجة، بطل تلعب دور البطل الخارق. مسموح لك تقع، ومسموح لك تفشل، ومش مطلوب ان كل الناس تحبك، ومسموح لك انك ما تكونش عند حسن ظن كل الناس. الحياة مش سباق، والناس اللي هم ضاغطين عليك هم كمان بشر ناقصة، مفيش فينا حد كامل. ارمي الشيلة من على كتافك النهاردة. احنا مش محتاجين منك انك تنجح، احنا محتاجينك تكون موجود. الحاجة رقم 6، افتكر أمانة وجودك. لو الأبواب كلها اتقفلت في وشك، افتكر إن في ناس أنت بالنسبة لهم هو الباب الوحيد اللي مفتوح. لو عندك أطفال أو حد بيستمد قوته من وجودك، افتكر إن بطلهم دلوقتي تعبان شوية وده حقه، بس غيابه الأبدي مش هو الحل. وجودك النهاردة وسطهم حتى وأنت مكسور هو أكبر فعل شجاعة بتعمله علشانهم. أنت مش مجرد رقم، أنت حائط الصد الأخير لقلوب تانية. والحيطان ما بتتهدش من شوية ريح، الحيطان بتصمد علشان اللي ساكنين وراها. لو كل اللي فات ده تقيل على قلبك ومش هتقدر تعمله، ارميه كله ورا ظهرك واعمل الخطوه دي بس. قزم المشكله، ما تفكرش في بقيه عمرك ولا السنه الجايه ولا حتى بكره الصبح. فكر في ال5 دقايق اللي جايين بس. قوم اغسل وشك، اشرب شويه ميه، او حتى سرح شعرك. احيانا النجاه ما بتكونش قرار بطولي، النجاه ممكن تكون بافعال تافهه. الافعال دي هي اللي بتثبت لعقلك انك لسه قادر تسيطر على جسمك. الروتين الصغير ده هو اللي بيغير الجسر اللي هيعديك من اللحظه دي للحظه اللي بعدها لحد ما تلاقي الغمه بدأت تزيح. في النهاية أنا عايز أقولك إنك مش لوحدك، كلنا في وقت ما وقفنا في نفس الأوضة الضلمة وحسينا بنفس الخنقة، بس الفرق بين اللي كمل واللي مشي مش قوة خارقة، هو بس صدق إن في بكرة. العالم ده يا صديقي محتاجك، محتاج نسختك اللي هتنجو من الوجع ده. انت مش عارف الحكمة فين دلوقتي، بس صدقني هيجي يوم وتحكي فيه قصة نجاتك دي لناس تانية، ناس تانية غرقانة، وتكون انت طوق النجاة بتاعهم. الوجع اللي انت فيه النهاردة هو فصل واحد في كتابك، مش هو آخر الكتاب. الحكاية لسه فيها فصل مبهر ما يتفوتش، لسه فيها ضحكة من القلب ما ضحكتهاش، ولسه في أماكن ما شفتهاش، وقلوب صافية لسه ما تعرفتش عليها. ما تقفلش الكتاب قبل ما توصل للصفحات دي. اتمسك بالحياة وتمسك بنفسك، لأنك غالي وغالي جدا كمان. ولو حسيت إنك تقلت، ارجع اسمع الحلقة دي تاني، وافتكر إننا دايما هنا علشان نعدي الرحلة سوا. أنا تيتو، ودي كانت أهم رحلة وعي عملناها. أشوفكم بخير الحلقة الجاية إن شاء الله. لو محتاج مساعدة اتكلم، احنا سامعينك.